بص يا اخويا، عشان نكونوا فاهمين بس الموضوع انا وانت، اوعى ثم اوعى شيطانك يحسسك ان انت في يوم من الايام لما هترجع لربنا ممكن ربنا ما يغفرلكش. لا يا عم، اصحى للكلام كده، وعايزك تركز معاه في الكلمتين دول عشان هيجاوبوك على حاجات كتير قوي في دماغك. يا حبيب اخوك، اوعى في يوم من الايام تظن في الله عز وجل ان هو ممكن ما يغفرلكش ولو كان هذا التفكير خاطرة. عارف يعني ايه خاطرة؟ لو كان 1% كده، ارمي اوعى تفكر في حاجة زي كده. يا عم ده ربنا بيقول في كتابه الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم، قل يا عبادي الذين اسرفوا على انفسهم. انت واخد بالك من الجمال اللي في الآية؟ الله عز وجل ما قالش يا ايها الذين فسقوا، ما قالش يا ايها الذين ظلموا، ما قالش يا ايها الذين فعلوا كذا وكذا وكذا. ربنا ما قالش كده. الله عز وجل يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا. حتى بص لما تفكر في الآية، الله عز وجل قال الذين أسرفوا. عارف يعني إيه؟ تحس إن ربنا بيقولك مش كفاية بقى يا عم ذنوب ولا إيه؟ مش كفاية بقى بعد عن القرآن؟ مش كفاية بقى بعد عن ربنا؟ مش كفاية ترك للصلاة؟ بص كده لما تكمل، الله عز وجل يقول: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أنت متخيل جمال الآية؟ أيوة يا عم، هو الغفور الرحيم. وإن عظمت الذنوب وإن كثرت الذنوب. طب أنت تعرف سبب نزول الآية دي أصلا؟ سبب نزول الآية دي قيل إن رجل جاء للنبي صلى الله عليه وسلم وقال: يا رسول الله، إني ما تركت حاجة ولا داجة ولا شاردة ولا واردة إلا فعلتها. يا رسول الله، أنا كل حاجة عملتها، كبيرة وصغيرة، أي حاجة في الحرام كنت دايس فيها. الراجل ده لما قال للنبي صلى الله عليه وسلم هذا الكلام، قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: انتظر، بمعنى إن استنى كده لما ربنا يوحي آية في هذا الأمر. فنزل سيدنا جبريل بقول الله تعالى الذي يزرع في قلوبنا الأمل مهما فعلنا. نزل سيدنا جبريل بقول الله تعالى: قل يا عبادي الذين أسرفوا على أنفسهم لا تقنطوا من رحمة الله إن الله يغفر الذنوب جميعا إنه هو الغفور الرحيم. أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم هذه الآية للرجل، فقال: يا رسول الله، وغدراتي وفجراتي. يا رسول الله، ده أنا عملت حاجات محدش يتخيلها، ده أنا كنت مبوظ الدنيا. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: وغدراتك وفجراتك. فقام هذا الرجل وخرج من المسجد وهو يصيح ويقول: الله أكبر الله أكبر، فرحان إن ربنا هيغفر له. يا عم ربنا هيغفر له كذا وكذا وكذا، هيغفر له كل حاجة، بس هو يقوم بس كده وياخد الخطوة ويتوضى ويصلي ركعتين توبة إلى الله عز وجل ويقول له: خلاص يا رب، أنا هسيب كل حاجة عشانك يا رب، أنا قلبي مش هيحن لأي معصية تاني يا رب. قام خلاص وأخد الخطوات دي، خلاص يثبت كده ويخليه راجل مع ربنا، ومهما وقع يقوم تاني، مهما وقع يقوم تاني. طب لحد امتى؟ لحد ما الله عز وجل يشوف الصدق كده في قلبك، ان انت كل ما تقع بتقوم، كل ما تقع بتقوم. والذي نفسي بيده لا هيثبتك من عنده، وانا عندي الدليل على ده. الله عز وجل يقول: والذين جاهدوا فينا لنهدينهم سبلنا. ربنا بيوعدك وبيقول لك هتجاهد وهتبقى راجل في توبتك، ان انت مهما حصل ما بتسيبش طريق ربنا، هيهديك سبله. ايه هي سبله؟ هيهديك سبل الهداية، وهيهديك سبل الرزق، وهيهديك سبل الزواج، وهيهديك سبل كل حاجة. بس انت توب وهتلاقي سعادة القلوب. بس كده. فما تنساش تصلي على النبي، وما تنساش تدعي لاخواتنا في فلسطين وفي كل الدول العربية والإسلامية. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.